السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم اخواني؟ اليوم جايبين لكم شرح لبرنامج الZIP. طبعا البرنامج فائدته انه اتصال مجانا على جميع الدول. طبعا البرنامج راح يعطيك $1 امريكي. طبعا البرنامج راح نفعله برقم امريكي. طبعا راح تقدر تفعله اكثر من مرة البرنامج. لهيك جبنا لكم برنامج ال TextMe وال Hotspot Shield VPN والZIP. طبعا اول شيء راح نفتح ال Hotspot Shield VPN. طبعا اخواني انا تأخرت بالشرح، الشرح كان جاهز امبارح، يعني ما يقارب الساعة 12 1 بالليل، ما قدرت اعمل الفيديو، كان عندي شوية ظروف وعندي النت، حتى اليوم لحد هاللحظة، فيه بطء النت، وإن شاء الله شوي هيك راح يمشي حال النت وإن شاء الله يكون ظابط. لأن النت أشوي شوي من أول، لأنه كنت إن شاء الله كنت راح أنزله الصبح، بس كان في عندي مشكلة بالنت، كان في عندي شوية مشاغل، بس إن شاء الله صراحة أعوضكم بالفيديو إن شاء الله. انتظر ثواني لأنه قلت لكم عندي مشكلة بالنت، في ضعف بالنت. طبعا بعد ما شبكنا، بعد ما اشتغل عندنا ال Hotspot Shield VPN، راح نرجع نفوت على TextMe. انتظر ثواني، راح نحط له انشاء حساب مجاني، راح نعطيه اي ايميل، ما راح عادي. ادخال ايميل جديد، اوكي. نحط له الجنس ذكر، نحط العمر 36، راح نعطيه اوكي. طبعا الحصول على ارقام مجاني. ابدأ باستخدام ال TextMe. طبعا راح ناخذ الرقم نسجله عندنا، بس انا راح انسخه. طبعا راح نعطيه نسخ. طبعا انتوا راح تسجلوا البرنامج، راح تسجلوا الرقم تحطه بالبرنامج. طبعا راح نرجع نفوت على البرنامج، خلي ال hotspot شغال للتأكيد أحسن. وراح نفوت على البرنامج الZIP. طبعا الZIP فيه دولار. طبعا راح نمسح بيانات قدامكم، نمسح البيانات. انتظر ثواني يتم مسح البيانات. نعطي مسح بيانات، نرجع البرنامج للتسجيل في البرنامج مرة أخرى. طبعا كل ما تسووا الطريقة راح تسووها نفس هاي المرة. طبعا أنا حكيت بالبرنامج، البرنامج جيد جدا ممتاز، البرنامج بيعطيك دولار منيح الدولار. طبعا أحد الأخوة راسلني وطلب مني إنه أعطيه برنامج عن البوس، حل البوس. طبعا البوس ما لقينا له حل لحد اللحظة، وإن شاء الله بأقرب وقت راح نشوف له حل لبرنامج البوس. طبعا هذا بديل لبرنامج البوس، ما فيه اختلاف ولا 1%. طبعا راح نعطيه لصق للرقم وراح نعطيه تأكد من الرقم يس. ننتظر ثواني ليتم إرسال الكود. طبعا راح نحط على الباسبورت، ننتظر ثواني ليأتي الكود. أتى الكود 3 7 4. راح نعطيه تأكيد. طبعا راح اخواني يعطينا الايميل. طبعا راح نعطيه اي ايميل، راح نعطيه كرياتين. طبعا راح يفوت التخنة على البرنامج نفسه. مثل ما شفنا اخواني، البرنامج شغال 100%، تقدر تحكي منه، يعني برنامج نظامي تقدر تحكي منه. طبعا هاي هون راح يعطيك هون دولار بالاصفر، دولار USD، يعني USA امريكا طبعا.